بدات جيم ديفلوبمنت تقريبا من 12 سنه، من وانا صغير قوي يعني. انا دخلت المجال ده في الاول، هو مش من واقع الدراسه اطلاقا، لان انا بدات اصلا وانا لسه 11 سنه 12 سنه حاجه كده يعني. دخلت عشان انا كنت مدمن جيمز بيورلي، ده السبب، ان انا كنت مدمن جيمز، قاعد 24 ساعه بلعب جيمز، يا اما في البيت يا اما في السايبر. زمان كنا بنقعد نلعب على بلاي ستيشن 1 و 2. تاريخي كان يونيك شوية، ميكس، لأنه اشتغلت بتي في، بعدين اشتغلت بهندسة بدار الهندسة كمان فترة، وهلا هالفترة عم بشتغل أنا بالفيديو جيمز، صار لي 5 سنين بالاندستري. يعني حابة ان انا شغلي في الجيمز لان هو more fun more interactive. يعني الجيمز بتخلي الحاجة more alive more dynamic. عشان كده انا بحب شغلي في الجيمز. الاندستري بتاعت الجيمنج ان سبيسيفيك عالم ثاني، something completely different، كثير exciting. بعدين every single day في شيء جديد، جد كل يوم نتصبح على شيء جديد. ف it's very exciting، ما عمره بخلص، دائما في شركات، دائما في acquisitions، دائما في هيك اشياء out of nowhere يعني. بعتقد ان انا وصغير كتير عندي هالحشرية اني مثلا اعمر اشياء، فكهم شوف كيف بيمشوا. وبلشت اول شيء اشتغل الكترونيك سيركتس انا وصغير، فك الالعاب تبعولي. بعدين بلشت لما كمبيوتر اشتغل على الكمبيوتر كل شيء فيه اتعلمه. تعلمت اعمل ويب سايت، بعدين تعلمت اعمل فيديوز، بعدين بلشت انه تلاقي توتوريالز كيف مثلا اشتغل ب 3 دي ماكس واعمل 3 دي موديلينج وكل هول. وبعدين لما فتت على الجامعة تعلمت شوية بروجرامينج أول سنة، وبعرف أعمل 3D موديلينج. بعدين إذا خلطتهم فيي أعمل جيمز. صراحة مش كان هدفي إنه أنا بدي أشتغل بالجيمز، كان بس إنه إذا بعرف هول بركي في أعمل جيمز. فتحت جوجل وبلشت أعمل ريسيرش كيف في أعمل جيمز. هو هدفي بالأول كان بدي أشتغل بالموفيز، بس لقيت إنه الكواليتي تبعولتي منا هالقد، والجيمز بعدهم الجرافيكس شوي بيهايند، عندي تشانس أكتر إني أعمل جيمز. So اكشلي الموضوع ده انترستنج، لان انا كل اللي وصلت له سيلف توت. انا ما روحتش مكان اتعلم فيه او ما درستوش حتى في الجامعه. انا دخلت كمبيوتر ساينس بس انا لما دخلت كمبيوتر ساينس كنت اوريدي شغال في الاندستري دي، فما كنتش اولا ما كنتش بروح الجامعه، فدي حاجه دي حاجه وحشه محدش يعملها. بس اللي هو ما درستوش اكاديميكلي يعني، بين كوتيشنز. فاي حاجه كنت عايز اتعلمها كنت ببروت فورس نفسي جواها كده، اللي هو بشوف ايه اللي المفروض اتعلمه، وبقعد ادور على كل حاجه اتعلمها. بقعد اتعلم شويه بيسز صغيره جدا، اخد بيس من هنا وبيس من هنا، وبعد كده اجمعهم مع بعض في حاجه انا بجرب اعملها. واي وود سي ان بالنسبه لي اتليست ده كان احسن طريقه اتعلم بيها، ان انا اقعد اجمع بيسز صغيره من كل حته. حتى لو انا بقرا كتاب كتير كبير جدا، فستيل الكتاب الكبير ده في الاخر انا بطلع منه ببوينتس معينه. وفي الاخر بقى بكون كولكشن من البوينتس دي، والكولكشن دي بحاول اطبق عليها as hard as I can في الحاجات الصغيره قوي اللي انا بعملها. وايفنشلي الموضوع بيتحسن يعني. practice makes perfect، ده بالنسبه لي احسن طريقه اني اتعلم الحاجه يعني. كل حاجه اتعلمتها كانت بنفس الطريقه، ان انا ببدا ادور في الحاجه، ببدا اجمع حاجات صغيره قوي، وفي الاخر بكون الحاجات الصغيره قوي دي وبعمل بيهم حاجه، وهكذا ريبيت نفس اللوب. كايندا مش مع الابروتش بتاع ان انا ادايركت حد الحاجه سبيسيفيكلي. بس الحاجه اللي بستريس عليها قوي لما حد يسالني ازاي يبدا يتعلم حاجه معينه او ازاي يتعلمها اصلا يعني، بقول له ان هو اولا يجرب مع نفسه كويس قوي. لازم هيتعلم البيزكس في الاول. فاي حاجه بتعلم البيزكس، في حاجات كتير قوي، اي حاجه بتعلم البيزكس خش فيها وتعلم البيزكس بتاعت الحاجه، سواء التول اللي انت عايز تستخدمها او لو جيم ديزاين فالابروتشز بتاعت الجيم ديزاين، اتعلم البيزكس دي اول حاجه. بس وانس ان انت اتعلمت البيزكس ما تفضلش طول الطريق بتاعك عمال تدور على حاجات تتفرج عليها وتتعلم منها او كتب تقراها وتتعلم منها. لا، وانس انك اتعلمت البيزكس ابدا امبلمنتيشن على سكيل صغير جدا. ابدا اعمل حاجات تايني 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 قوي يعني. وانت بتعمل الحاجات التايني قوي دي، بس انت بتعمل حاجات بدماغك، انت عايز تعمل حاجه معينه بيزد على اللي انت اتعلمته فبتعملها.
eventually وغصب عنك هتقف في حته انت مش عارف تتصرف فيها ازاي. فلما توصل لحته زي كده بتبدا تدور الحاجه دي تحلها، المشكله اللي انت قابلتها دي تحلها ازاي. فان انت تدور على حاجه، انت تقابل مشكله بنفسك طلعت لك انت عشان انت اللي مشيت في الطريق ده ولقيت ان في اوبستكل قدامك، وبعد كده دورت على حل للاوبستكل دي عشان اجين الطريق ده بتاعك انت اللي عامله، محدش قال لك امشي كده، فانت اللي لقيت الاوبستكل وانت اللي دورت على حل الاوبستكل وايفنشولي انت اللي حليت الاوبستكل. لما بتعمل التركيبه دي فخلاص انت كده 100% في اي وقت هتقابل فيه الاوبستكل دي انت هتعديها، لان انت قابلتها وعديتها بمزاجك. انت ما كنتش قاعد مثلا اوبزرفر لسام كورس قاعد بتتعلم الحاجات وبعد كده بيقول لك لما تقابل الاوبستكل دي هتروح تعمل كذا كذا عشان تحلها. فانت في البوينت دي عرفت ازاي تحل الاوبستكل، بس لا didn't stick. لما توصل انت لما غصب عنك انت اللي تروح وتخبط في الاوبستكل وتعرف ازاي تحلها، ده بيستيك اكتر بكتير. عشان كده دايما بقول للناس لما تكونوا عايزين تتعلموا حاجه معينه ما تقضوش حياتكم فرجه على كورسز او توتوريالز. اتفرج على حاجات البيزكس، ابدا بالبيزكس، بعد كده طبق على البيزكس دي، ومع الوقت وانت بتطبق هتقعد تتعلم حاجات جديده غصب عنك، والحاجات الجديده هتستيك اكتر بكتير من ان انت تبقى مجرد اوبزرفر. الجيم رايتنج انترستنج شويه. الجيم رايتنج انترستنج، ممكن اتكلم عن ده شويه. الجيم رايتنج مشكلته ان مفيش مصادر كبيره قوي او كتيره ان انت تتعلم الجيم رايتنج specifically for games. الموضوع ده مش almost مش موجود قليل قوي لو لقيته يعني. ف ال closest relative للwriting for games هو writing for movies. في writing for novels بس ده شوية بعيد عن الجيمز، لأن الموفيز at least فيها visuals. لو حد هيقول لي ازاي اتعلم writing for games هقول له الاول اتعلم writing for movies. short movies طبعا، مش ما تعملش موفي 120 بيج في السكريبت او اي حاجه، لا اعمل short movies بس اعملها كانها موفيز as movies مش كنوفلز او short stories بتتكتب، لان الموضوع ده هيديك sense of visualization للستوري اللي انت بتكتبها، للسكريبت اللي انت بتكتبها. لما تعمل سكريبت هتتخيل هي السكريبت دي rendered ازاي، الفيور هيبقى شايف ايه، الايموشنز اللي الكاركتر ده بيوريها على وشه عامله ازاي. فاقرب حاجه للرايتنج فور جيمز هو رايتنج فور موفيز. فلو حد عايز يتعلم رايتنج فور جيمز يتعلم الاول رايتنج فور موفيز، مش لازم يخش في الفيري تايني ديتيلز او يبقى كويس قوي في رايتنج فور موفيز، لان الموضوع برضو ستيل مختلف، بس البيزكس موجوده في الاثنين. وان انت تلعب جيم في الثلاثه ميديومز دول، الجيم هي اكتر حاجه ريتش، انت بتعمل كل حاجه فيها. انت الفيور هو فيور وريدر وبلاير بينتراكت مع الحاجه. في الموفيز انت مش بتنتراكت مع حاجه، انت اوبزرفر، انت بيورلي اوبزرفر. في النوفل انت ستيل بتقرا بس في الجيمز انت بتعمل كل حاجه، انت بتتفرج وبتقرا طبعا، وفي نفس الوقت بتنتراكت وبتديسايد انت عايز تعمل ايه. عشان كده دي التريك في الموضوع في الرايتنج بالذات، ده اللي بيصعب الدنيا شويه. اكشلي الناريتيف ديزاين موضوع انترستنج جدا، لان انت عشان تعمل وورلد بيلدينج، انت قبل ما تعمل ستوري، قبل ما تكتب الاكشوال ستوري اللي بتظهر للبلاير اللي بينتراكت معاها واللي بيعرفها، انت بتعمل وورلد بيلدينج الاول. انت بتحدد العالم بتاعك عباره عن ايه الرولز بتاعته، مين اللي موجود فيه. وفي النهايه بتاند اب انك بتنفست تايم في كونتنت وحاجات بتعملها انت عمرك ما هتستخدمها. البلاير مش عمرك ما هتستخدمها، عمرك ما هتقولها للبلاير، بس انت بتعملها بيورلي عشان الورلد بتاعك اللي جوه الستوري ده دي يميك سنس ليك اتليست كمان. يعني في الجيم اللي انا شغال فيها، البي سي جيم اللي انا شغال فيها، يعني انا عملت كونتنت اند اب ميكينج كونتنت رهيب جدا جدا قبل ما اعمل حتى الستوري، قبل ما اعمل ديتيلز الستوري اللي هتظهر للبلاير. بس عشان ابني العالم نفسه، عشان لازم اعمل عالم، لازم ابني عالم بليفبل، لازم الورلد كله يميك سنس ان ده ممكن اكشلي يبقى فعلا وورلد والناس عايشه فيه وفي حاجات بتحصل، مش مجرد عملت سلايس كده للستوري ما قررت ان انا اوت اوف نو وير الستوري دي هتطلع ورحت وريتها للبلاير قلت له خد دي الستوري صدق كل اللي فيها. لا، انا لازم غصب عنك از رايتر او از ناريتيف ديزاينر ان انت تبني عالم انت نفسك مصدقه، لان انت هتاخد بيسز من الورلد ده وتقعد تحطها في الستوري، فالبيسز دي مش هتميك سنس الا لو هي فعلا كونكتد ببعض. زي العالم الحقيقي، احنا عندنا اللوز اوف نيتشر، مش بالضروره احنا كاتبين ليست اوف لوز اوف نيتشر، بس احنا كلنا عارفينها، فلما حاجه بتحصل it makes sense ان الحاجه دي حصلت.
لما التفاحه تقع احنا عارفين لا التفاحه تقع، لا في جرافيتي، احنا عارفين الجرافيتي بتشتغل ازاي، او eventually عرفنا جرافيتي بتشتغل ازاي لما التفاحه وقعت على نيوتن، ما كناش نعرف حاجه، بس اتليست احنا دلوقتي عارفين الجرافيتي دي بتشتغل ازاي يعني اوتوماتيكلي وقوع التفاحه ميد سنس. مع ان لما شفنا التفاحه بتقع، لو هنشوف تفاحه بتقع في موفي الناس مش بتيجي في الاول تشرح الجرافيتي عامله ازاي، فاهم قصدي؟ فيا محتاج تبيلد العالم بتاعك قبل ما تخش، قبل ما تنفست كتير في الستوري، عشان الستوري تميك سنس والعالم بتاعك يبقى بليفابل والناس تبقى فعلا immersed فيه وعايشه ومصدقه كل اللي بيحصل ده، مش مجرد سلايسز ظاهره لهم من حاجه هم مش عارفين ايه هي اصلا. فالورلد بيلدينج تقريبا هو البيز كورنر ستون لكل الستوري بتاعتك. لازم عشان كل حاجه تميك سنس لازم الورلد بيلدينج يبقى عندك يبقى سوليد جدا. كتير ناس عندهم different backgrounds، يعني مش مضطرين يفوتوا purely in the art field كانوا. وبعد أنا بعتقد إنه حتى لهلا ما نكون مضطرين، بس لازم تتمرن. ففي exercises بهالناحية، لأنه في competitions مثلا بيقدر الناس يفوتوا فيها. بس كتمرين في صار غير عن اياماتي، لانه كان وقتها مثلا يوتيوب وكتير other learning materials ما كان موجود اونلاين. كنت لازم يا نبش على الكتاب او لبش على DVD. كان بوقتها يشاركوا اكثر بالفورums. هلا في اكثر موجود بال frequently asked questions بالمين ويب سايتس لحل software or in game design. صار في كتير بالاونلاين بتساعد للناس تيفوتوا بالبرامج تيتثقفوا بال 3D. هلا انا اكثر شيء كمان صار في education online، لانه قبل كان مضطرين نسافر على البلدان برا تا ناخذ الشهاده. هلا صار اهين انه لا، المهم نكون عندكم انترنت مثل خلق او تصبروا اكثر، لانه في صار مدارس اونلاين وعم بيعلموا بروفيشنالز، يعني ناس with industry experience كان عم بيعطوا tutorials لناس يفوتوا in the 3D field. مثلا اكثر شيء بقدر biggest example لانه صار لهم فتره و they were the early adapters of such platform. animation mentor مثلا animation mentor عم تدفعوا لشهاده مثل شهاده of an animation school، حيلا animation school، بس بتعلموا ناس internationally، وبس يخلصوا بياخدوا الشهاده انه تخرجوا منها. وعندي I know one or two cases ناس تعلموا بانيميشن منتور من لبنان بس قدروا يلاقوا الشغل لبرا، لانه الاساتذه والكواليتي اوف education كمان ساعدته. هلا اذا ناس عندهم اتس لايك مشاكل مثلا ماديه، انه بعد بقول لا، في طرق بيقدروا يبلشوا فيها which is عندهم كتير online tutorials and forums تيساعدوا بهالناحية. نحن مثلا بالمدرسة اللي كنت فيها بكندا فانكوفر فيلم سكول علمونا أول 6 أشهر كل مادة 3D بين أو كمان concept art، إنه كيف ترسموا أو تتخيلوا، تساعدوا كيف تتخيلوا. بعدين بتعملوا مثلا basics of animation، بعدين بتصير تتعلموا modeling، كيف تركبوا مثلا الكاركترز او الانفايرمنتس، كيف texturing، كيف كانه عم you're painting، عم ترسموا على المودلز، على التماثيل مثلا اللي انتم عملتوها. بعدين rigging تجهز الكاركتر او حل مادة بتتحرك، وبعدين بتتابع انيميشن، واخر شيء الفيجوال افكتس انيميشن. فعلمونا كل هيدا، وانا بنصح الناس عليه يجربوا يختبرون اول شيء يعرفوا حالهم اي ماده اي سبيشالتي حبوا يفوتوا. بس لانه في كتير شركات صغار
بيشجعوا ناس يكونوا جنراليست، انه مجربين كل شيء. على حسب مصير الشخص. انا شوي ما تكون الشخص جنراليست، او اذا يكون سبيشاليست ضله يتمرن بالغير سبيشالتي بالوقت المعقول. يعني مش ما فينا نكون completely masters of everything يعني. ف لانه مع الوقت وخصوصا مع التكنولوجيا قد ما عم تتطور، في تكون سبيشالتيز رح يختفوا. مثلا هلا بعد ما صار كتير بال 3 دي فيلد، بس ما بنعرف اي واحد منهم رح يتاثروا بهالشغله. فدائما انا مع انه الناس يتمرنوا to be journalist، او دائما يتمرنوا الفن، لانه هيدي بتقدر ترجع تترجم باي طريقه مع التكنولوجيا. ففي حال الشخص اللي حتى ما كان يرسم وما عنده الخبره، انه يبلش يتمرن، يعمل رسمات يوميه مثلا، او ياخذ صور فوتوغرافي، لانه الارت باك جراوند او ارت براكتس تساعد تترجم بالفيديو جيمز. لأن الجيم جامز بتساعد كتير ترجم السكيل سيت للشركات، لأنه بيجبروا كتير ناس يكونوا disciplined، وكتير بيساعدون كيف مش to optimize يحسنوا حالهم بأسرع وقت، لأنه بيعطوكم بس وقت محدود تجربوا تخلصوا اللعبة. من هالشغلة بتجبر كتير الأشخاص يركزوا أكتر ويتعلموا بأغلاطهم بشكل أسرع، لأنه بس تتعلموا بأغلاطكم بشكل أسرع تصير تتطوروا وتضطروا أسرع بكتير. فأنا كتير بشجع ناس يفوتوا بالجيم جام، لأنه هيدا بيقدر يكتسبوا خبرة برات الشغل. إذا ما عم بيقدر يلاقوا شغل بالمنطقة، هيدا كتير بيساعدهم يكتسبوا الخبرة يعني بالفيلد، لأنه خصوصا نحن بالمنطقة ما في كتير مؤسسات بيساعدوا مزبوط كيف نطور بال 3D. هو طبعا ممكن الواحد يشتغل في الحاجتين طبعا، بس الأحسن إن الواحد يركز في الحاجة اللي شايف فيها نقطة القوة بتاعته. يعني مثلا انا شايفه ان انا يعني السكيلز بتاعتي اقوى في ال2 دي، فانا هركز في ال2 دي. شايفه السكيلز بتاعتي اقوى في 3 دي، اركز في 3 دي. وطبعا الاحسن انها تكون حاجه سبيسيفيك، يعني طبعا دي حاجه هتقوي مثلا السي في بتاعي، هتقوي السكيلز بتاعتي، يعني هتساعدني قدام شويه وانا مثلا بقدم في شغل او كده. مثلا في طبعا زي ما انت قلتي جوب ديسكريبشنز زي يو اي، زي جاست كاركتر ديزاين، جاست انيميشن، 2 دي انيميشن كده يعني. فالاحسن طبعا الواحد يتخصص في الحاجه دي. ارت بيعتمد على الكرياتيفيتي، يعني الواحد لو ما عندوش imagination كفايه ان هو ازاي يتخيل الكونسبت بتاعت الحاجه دي، وازاي الحاجه دي تطلع، البرودكت يطلع في الاخر يونيك، مش شبه اي جيم تانية، مش شبه اي ارت. يعني يطلع حاجه يونيك ارت، يعني his own art style. مش يكون شبه اي جيم تانية، ما يكونش مثلا حاجه كوبي من مكان تاني او كده، لا يعني انت بتكريت الحاجه دي. ده بيكون اصعب تشالنج طبعا. والتشالنج برضو كان بالنسبه لي مش صعب، بس يعني more complicated. مثلا البولشنج، مرحله البولشنج اللي هي بتكون اخر حاجه خالص، اللي هو مهما عملت بولشنج للحاجه برضو بحس ان لا انا ناقصني حاجه، لا كده. فالبولشنج برضو من الحاجات المهمه جدا يعني. في طبعا بايب لاين. طبعا لو حد هيتعلم 2 دي عموما فور جيمز، طبعا لازم ان انا اعرف في الاول ان انا لازم يكون عندي ايديا، والايديا دي هترجمها ككونسبت ارت. والكونسبت ارت ده مثلا السكتشز والحاجات دي باخدها بعد كده لليفل تاني، كانفايرمنت، كبروبس، الحاجات الموجوده جوه الجيم، او ككاركتر ديزاين، او كانيميشن، او كفي اف اكس، الكلام ده كله. فيعني
طبعا ناخد الحاجات دي كلها ستيب باي ستيب، بس طبعا البيز عندي بيكون الكونسبت ارت. لو كورسز او توتوريالز او كده، طبعا يوتيوب يعني سورس قوي جدا ان اي حد ممكن يتعلم من عليه. في برضو كارت ستيشن، هو ارت ستيشن حاليا عاملين فري كورسز في 2 دي و 3 دي، وكمان في كورسز ازاي مثلا حد يقدر ان هو كارتست يعمل السي في بتاعه، او ازاي مثلا يقدم على جوب، ازاي يعني يتعامل في الانترفيو كده. والكورسز دي فري اعتقد لحد اخر السنه دي، يعني لحد تقريبا الشهر الجاي، فيعني يا ريت لو مثلا تستغلوها. في طبعا في يوديمي، في حاجات كتيره قوي ممكن يعني نتجه ليها عشان يعني ندرس في الجيم ارت. الارت بلوك طبعا لازم بيكون موجود. فمثلا بحاول ان انا اتفرج، يعني اغذي مخي اكتر بريفرنسز، او مثلا اتفرج على افلام او انمي او كده بنفس الستايل، بحيث ان انا ايه يعني احاول ان انا ابقى ما بقاش ستك في نفس المكان، بس برضو يبقى عندي مور ايدياز. بس طبعا يعني الريفرنسز يعني اهم حاجه، يعني لازم اقعد اتفرج على حاجات كتيره قوي قوي. يعني مثلا الناس اللي بتدخل بنترست بتغرق جوه، فلازم يعني نتفرج على حاجات كتيره قوي عشان يعني نوسع مخنا شويه، ما نبقاش مثلا ستك في مكان معين. مش موضوع ليميتس، بس موضوع اكسكيوشن الايدياز. يعني انا مثلا بقعد مثلا اعمل سكتشز كتيره قوي، وبحس ان هي نيفر انف، فلازم اعمل اوصل لمرحله الاكسكيوشن، اللي هو يعني خلاص انا هوقف هنا وكفايه ريفرنسز لحد كده، وابدا مثلا مرحله السكتشنج. وفي مرحله السكتشنج ابدا ان انا بقى اعمل برضو مور اكسكيوشن للايدياز لحد ما استقر على الحاجه الفاينل اللي هي دي اللي انا عاوزاها. بعتقد لما عالم يسأله بدي نقي جيم انجن وانا مثلا بتعلم مثلا يونيتي او انريل او جودو، الجواب هو لازم يكون انه نقوا واحد وكملوا فيه. لانه اذا بس بتتعلموا انتروداكشن لانجن رح ترجعوا تتعلموا انتروداكشن لكل انجن، مش رح تتعلموا عن جد تعملوا جيمز. جربوا خلصوا بروجكت قبل ما تنتقلوا على انجن تاني، لانه النولج اللي رح تتعلموها انتوا عم تعملوا جيم فيكم ترجعوا تنقلوها لغير انجن. في كتير اشياء رح تتعلمون اذا بتشتغلوا لفتره طويله بانجن معين تنقل على تاني انجن. نفس الشيء للبروجرامينج لانجويج، اذا بس بتحضروا انتروداكشن لسي وبعدين بتحضروا انتروداكشن لسي بلس بلس كانكم عم تعيدوا من الاول. بس اذا بتتعلموا تعملوا بروجرامينج بسي وبعدين تنقلوا على لانجويج تاني رح تتعلموا بس شو الايكويفالنت تبع هالفانكشن وهول وشو الديفرنسز. كان كافي لإلي لانه انا اوريدي بروجرامر صار لي فتره عم بشتغل بغير لانجويجز، كان كتير هين علي اتعلم جافا سكريبت مثلا او بي اتش بي لانه نفس الكونسبتس. شي لجيم انجنز اول شي خلصوا وبعدين انتقلوا على الثاني. ثاني شيء قبل ما تفوتوا على جيم انجن اكيد بدكم بروجرامينج، لانه هي البروجرامينج منه بس تعرفوا كيف تعمل بروجرامينج، هي طريقه تفكير معينه بتاخد وقت لواحد عن جد يفهم كيف البروجرامينج بيمشي، كيف الكمبيوتر بيمشي ليصير يفكر مثله. هلا من ورا ما يعمل البروجرامينج وبلش يعمل جيمز، بنقول بلش بأنريل. أول مرحلة هو إنه يعمل شيء ماشي، ما بفكر أي أحسن طريقة لأعمل هيدا الشيء أو شو الطريقة الصح لأعمل هاللعبة. يفكر يعمل لعبة أول شيء بأسرع طريقة ممكن، يخلي شيء فيه يكون ماشي وبعدين يشوف يحسن فيها. خاصة البيجنرز بيجربوا أوكي لما يتعلموا قد ما فيهم وبيقرروا إنه يعملوا مثل الكود يكون بيرفكت ويكون اوبتمايز على الاخر، واوقات مش بحاجه يكون عم يخسروا كتير وقت على الفاضي. وفي العالم البروفيشنال بيتعلموا بعدين انه في شيء اسمه ديدلاين. ياما في العاب طلعوا مع كود معمول من قفا ايدهم ورجعوا ظبطوه بعدين بباتش، وفي اوقات ما بيقدروا يظبطوه لانه خلص عمروا كتير اشياء فوق وما عادش يدقوا فيه للكود يعني. بس يا سو اول شيء يركزوا على شيء خالص وبعدين لما يخلص يشوفوا كيف فيهم يحسنوا، ونفس الشيء ومع الوقت بيصير هول الخبره. سو عم نحكي بروجرامينج وايز، انا بلشت اعمل جيمز، بلشت بس اتعلم كيف فيي اعمل مثلا نقول انبلت تفقع، ما فكرت كيف مثلا تكون ما تصرف كتير ريسورسز وما بعرف شو. بعدين صرت لما واجه مشكل
في تولز بقلب الجيم انجن بيقول لكم وين تحديدا البرفورمانس المشكله اللي عم تجي. بقى كمان مش على العميان تبلشوا تعملوا اوبتمايزيشن لكل شيء، لما يصير عندكم مشاكل حلوها. وديفنتلي مع السنين بتصيروا انتم يكون عندكم فكره كيف تحسنوا. هلا لنحكي شويه توتوريالز وبعدين بحكي كيف فينا نحسن الكود. توتوريالز انا لما بلشت كان في مثلا افتح lynda.com او ديجيتال توترز، هلا صار اسمه بيورر سايت. انريل انجن عنده ليرنينج بورتال، على يوتيوب في كتير توتوريالز. يودامي عنده توتوريال صراحة كلهم منيح. شوفوا الريفيوز تبعولهم اوفرول. بعرف حتى كان معي بالشغل حدا اسمه كريس ميرفي نزل كورس عن انريل، بس هلا الكورس صار عمره يمكن شي 4 سنين، سو كثير منيح، بس بروبلي في اجدد. بكل بساطة إذا ما معكم مصاري روحوا افتحوا الكورس ستراكشر وروحوا نبشوا على يوتيوب على الايكوفالنت تبعوله. يعني مثلا اذا واحد قايل انه لتعلموا انريل او شيء بده يشرح لكم functions variables blueprint ما بعرف شو، افتحوا يوتيوب واكتبوا انريل انجن functions ما بعرف شو اكسترا. هاي اول ستيب فيكم تعملوها. اتوركس لحيلا جيم انجن ثاني، مع انه في كمان انريل عنده فري توتوريالز على الويب سايت، سو فيكم تشوفوا هول. ثاني شيء اذا علقتوا فوتوا على الكوميونتي سايتس. في مثلا انريل عنده فيسبوك جروبس، عنده ديسكورد، عنده كل السوشيال ميدياز موجودين. كوميونيتيز قد ما بدكم. اذا حدا علق بسهوله فيه يلاقي جواب. في الانسر هاب كمان على الانريل، سو بيسالوا الاسئله تلاقوا جواب، خاصه اذا بيجنر احيانا شيء يسالوا ويجاوبوا. يعني لما تصيروا اكثر بروفيشنال بتصير اصعب تلاقوا الاجوبه، لانه كثير عالم قليله بتصير بتعرف الجواب، بس خاصه لما تبلشوا بكون شيء كثير هين. تاني شيء بدون ما تحضروا توتوريالز، انه اكيد تحضروهم بالاول بس ما توقعوا بالتراب وين بدي احضر كل شيء في توتوريالز. احضروا شقفه، جربوا اعملوا لعبه، انتقلوا على الثاني. جربوا اكثر يكون مثل عم نقي بروجكت يلي بدي تكون مثلا بنقول فيرست بيرسون شوتر، عم بعمل جيم مثل كول اوف ديوتي، وبصير نبش على الانترنت كيف في اعمل جرينيد، كيف في اعمل كاركتر، كيف في اعمل الهيلث سيستم، وصير انا اتعلم انا وعم عمير البروجكت. اتس مور فان، يعني عم شوف دغري الريزلت تبعولي. كمان في اشياء مثلا ماث وفيزيكس، يس بحاجه لتعرفوا ماث وفيزيكس، بس منهم هالقد صعبين ومش هالقد بحاجه لهم قد ما كنتوا من قبل. من زمان كان بدكم كثير تعرفوا ماث وفيزيكس، هلا كل الجيم انجنز اوريدي عندهم فيزيكس انجن خاص فيهم. يكفي انه بس تقولوا مثلا هيدا الاوبجكت هالقد وزنه، زيدوا الجرافيتي وبصير دغري يعمل هول. في كم فانكشنز بتستفيدوا تعلمتوا، بس حتى هول مبسطينه، مثلا تريجونومتري. والحلو بالجيم انجن انه بعتقد هول كنت عم بجرب اشرحهم لاختي مثلا بالمدرسه ما بتفهمهم، بس لما فرجيها بجيم انجن انه شوفي لما تعملي هيك فينا نشوف هي الاوبجكت عم بيمشي بهالطريقه. كتير اسهل الواحد يفهمه، لانه صار ابيخ شيء مثلا الساين ويف هي هيك. اذا انا عندي مثلا سفينه وحط لها ساين ويف، صارت السفينه عم تمشي هيك كانه عندها موج. هالطريقه بتساعد الواحد انه دغري يتخيل ويصير يفهم هول الفانكشنز. حتى في طريقه بالنسبه لي اوقات ما بعرف شو الجواب، بس بعرف انه هن كلهم 3 فانكشنز بقلب انريل، بجربهم 3 ولا واحده تمشي. so if I sometimes trial and error هو طريقه لحلوا هيك اشياء، بس 3/4 الوقت مش بحاجه لكل هول. anyway هلا لما تعلمتوا شوي تعملوا جيمز، النكست ستيب هو بتصيروا اكثر سبيشلايز. ساعتها بتطلعوا على الانريل انجن لايف ستريم. سو انريل انجن لايف ستريم كل ما ننزل نحن فيتشر جديده بانريل نعمل لايف ستريم، نجيب الشخص اللي اشتغل عليها يشرحها. ها معموله بالعالم بيعرفوا يستعملوا انريل بس ما بيعرفوا يستعملوا هيدي الفيتشر، وفي لكل فيتشر هيك توبيك. هلا في اشياء كمان ارتكلز من الكوميونتي كثير مهمه لقيتها، مثلا في شيء اسمه ستايل جايد. اذا تفوتوا على ue4.style هذا ويب سايت، بيخطوه على صفحه جيت هاب لشيء اسمه ستايل جايد لانريل انجن، وفي حدا اسمه مايكل آلر جمع انفورميشن من عدة عالم وبيشرح كيف لازم ترتبوا البروجكت تبعولكم وليش. بصير يقول مثلا اذا ما رتبتوا هي الفولدر بهالطريقه بكره لما البروجكت يصير كتير كبير رح تواجهوا هاي المشاكل. بقى هالشيء البسيط اللي بتعملوه هون فيه يساعد هيدا، خاصه اذا عدة اشخاص عم يشتغلوا على بروجكت. لازم اهم نصيحه لازم الكود يبين كانه كتبه شخص واحد، لانه كل واحد عنده طريقه مختلفه. لما تكونوا كلكم متفقين على طريقه موحده كيف تكتبوا الكود
تصير كل العالم فيها تفهم مين غيره اشتغل على هالشيء ومين اشتغل على هذا الشيء. اشياء مع الوقت كمان يصير يتعلموها لما يكبر الفريق، يصير بدك تطلع بتولز مثل سورس كنترول وبروجكت مانجمنت تولز. لانه بعتقد هلا يمكن كثير عالم عم بيحضروا عم بيشتغلوا على USB، بيحطوا البروجكت بيعطوه لرفيقه بينزلوا منه كثير براكتيكال، وصارت USB صار البروجكت. الفكره لتنقوا جيم انجن كثير بسيطه. اول شيء اذا عم تنقوا انجن معروف يعني جيم ميكر، جودو، يونيتي او انريل، هول كلهم معروفين، واهم شيء انه عندهم كوميونتي. يعني اذا انتم علقتوا انتم عم تشتغلوا في حدا يساعدكم. الانجن الجديده البقيه رح تلاقوا الصعوبه اكثر تلاقوا هيلب فيهم. هلا ثاني شيء عرفوا الجيم اللي بدكم تعملوها. اذا بدكم تعملوا جيم 3D definitely Unreal كتير قوي لل 3D. انا كنت اشتغلت بأنريل. اذا بدكم تعملوا بلاتفورمر فيكم تطلعوا مثلا بيونيتي، بس ساعتها اذا عن جد بدكم 2D جيمز جيم ميكر بعد اقوى للبلاتفورمز، وجودو مثلا عنده بيور 2D انجن. يونيتي ال 3D تبعوله هو 2D تبعوله هو actually 3D in it's 2D in 3D space. So technically عم تدفعوا حق الريندرينج. اوكي نرجع جميل. يونيتي technically الريندرينج تبعوله هو منه عن جد 2D. It's actually 2D graphics in 3D space. So بعدكم عم تدفعوا الكوست تبع ال 3D rendering شو صغيرة أخف، بس بيضاف فيه شوية performance أكتر. So إذا عن جد بدكم توفروا performance على الآخر يمكن you wanna look into Godot و Game Maker. بس بكل الأحوال ما في ظن تنقله قبل ما تواجهوا هالمشاكل. يعني حتى لو يونيتي نكزة أتقل من جودو لل 2D يمكن يونيتي بضلوا كتير منيح للبروجكت اللي انتم عم تعملوه. مثل ما قلت أهم شيء تنقوا انجن وتضلوا فيه تتعلموا منيح فيه قبل ما تنقلوا على غيره. ما كتير معقول تلاقوا اشياء على الانترنت مثل انه في شيء اسمه learning curve، هيدا شوي اصعب يتعلموه، بس صراحة كل الانجن صاروا كتير هينين يستعملوهم، كلهم لهم توتوريالز. يمكن واحد اصعب بشوي من الثاني، بس كلها يمكن مثلا واحد اوكي من اول نهار فيه يعمل جيم، تاني واحد بعد اسبوع صار فيه يعمل جيم، بس ورا هالمرحلة رح تصير هينة. هلا في مشاكل لازم واحد عن جد اذا بده ينقي انجن للجيم تبعوله لازم ينتبه لها. مثلا اذا بدي اقارن يونيتي وانريل، فينا نطلع مثلا على شو اسمه الماتيريال اديتور تبع انريل. الماتيريال اديتور تبع انريل هو فيجوال سكريبتنج، كتير واضح، كتير هين يستعملوه، وكتير باورفول كمان. فيك تعمل كتير افكتس فيه are interesting. اليونيتي ما كان عندهم، هلا جابوا سيستم جديد بس هي السيستم بعده كتير ناقص فيتشرز كومبيرد للموجود بأنريل، لأنه بعده نازل هلا، بعد في كتير عالم عم بيعملوا توتوريالز له، بعده عم بيحسنوا فيه. إذا بدي أقارنهم صح أنريل ويونيتي اثنيناتهم عنده فيجوال سكريبتنج للماتيريالز، بس هون مثلا obviously أنريل أقوى بهالكاتيجوري. بس فينا نطلع بال 2D، أنريل عنده 2D بس 2D تولز منهم حاليا عم بيطلعوا ما لهم ابديت من فترة، لأنه الفوكس تبع أنريل راح أكتر على 3D و more visual effect. بقى تكنيكلي مثلا اذا بدي اعمل 2 دي ما كنت نقيت انريل، كنت نقيت يونيتي. الطريقه اللي بتطلع بال 2 دي تبع انريل هو اذا انا مثلا عم بشتغل بانريل لل 3 دي بروجكت تبعولي وما بدي اتعلم انجن جديد وعندي بروجكت صغير بدي اعمله، بحط 2 دي. بس اذا البروجكت تبعولي فول 2 دي يمكن غير انجن. عرفتوا هول هيك الفيتشرز عن جد لازم يتقارنوا. مثلا اذا بتفتحي على تويتر حتى فيك تشوفي ديفلوبرز بيكونوا مبسوطين بفيتشر جديدة بلشوا يستعملوها، بعد فترة بيكتشفوا انه هالفيتشر اكشلي منا كومباتبل مع فيتشر تانية بالانجن. افتحوا تويتر، شوفوا شو عم بيحكوا العالم. اذا لاحقين جيم ديفلوبرز كل فترة في ديفلوبرز عم بينقوا عن فيتشر معينة لانجن. هول الاشياء اللي لازم واحد ينتبه لها. بس بالاخر حسب الجيم اللي بدكم تعملوها. هلا في فاكتور تاني حسب الكمبيوتر، لانه بعتقد كثير عالم بالميدل ايست كمبيوترهم ما معهم حق كمبيوتر، سو بيجيبوا ارخص كمبيوتر فيهم يجيبوه، يلي اذا ما فيه يمشي جيمز ما بعرف كيف فيهم يعملوا جيمز عليه. بس اذا الكمبيوتر ما عنده VGA واذا عنده 4 جيجا بايت اوف رام يمكن جيم ميكر از ذا بيست اوبشن بهالحاله. طماطم كان أول شغل لإلي من لما تخرجت الجامعة. فسو فار كل يعني الشغل تاعي من أول ما تخرجت الجامعة لهلا
بالجيمنج اندستري ان سبيسيفيك. للي ما بيعرف طماطم هي basically what we do. احنا we publish mobile games. ف what we try to do انه بنجيب العاب من برا وبنخليهم fit للكلتشر اللي عندنا اياها اليوم. فمثلا كثير في اشياء in terms of الجيم rules, in terms of الكاركترز, in terms of كثير اشياء مثلا حتى small things زي الاكل. ايش في drinks, ايش في اشياء اكل مش مفروض تكون بالجيم. اي شيء basically that does not fit the culture اللي عندنا اياها اليوم. we try to make it as relevant as possible للculture اللي عندنا اياها اليوم. فكتير ناس فكروا انه اوكي انا بجيب كاركتر ومثلا الكاركتر مثلا مش لابس طريقه صح فانا بغطي الكاركتر بطريقه صح. This is not what we do. This is not part of the culturalization او ال thing that we aspire to do بطماطم. It's more of كيف أنا اليوم بقدر أوصل لليوزر العربي بطريقة الصحيحة بأبسط الأشياء. لدرجة كمان مثلا ألعاب الشدة كتير نشتغل عليها. to make sure إن الرولز الموجودين بهاي اللعبة 100% صح بالضبط كيف تلعبها أنت اليوم أنت وأصحابك. هلا كماركتينج it's a very broad term. فرح شوي أحاول أشرح بكل شيء إيش بنشتغل عليه. في عندكم بالماركتينج specific with user acquisition which is كتير ناس تسمعوها as user acquisition أو UA. في عندك two different types. في digital marketing أو performance marketing which is purely دول sponsored ads على فيسبوك, على جوجل, على سناب شات, على تيك توك, أي social platform اليوم أو أي ad network. هدول basically أنت بدك تحاول تجيب relevant user, ناس بيحبوا الجيم تاعتك, ناس that are interested بهاي الجيم. فكتير لازم تطلع على إيش الجيم تاعتك, إيش اليوزر بيرسونا, مين الأعمار, إيش الجندر, إيش بيحبوا type of games. فكل هذه الأشياء بدك تعرفها. وطبعاً كتير يورك على cross promoting الجيمز. so let's say أنا اليوم عندي واحدة من الجيمز مثلاً VIP بلوت, كيف بدي أجيب ناس تعون VIP بلوت يلعبوا ويجربوا جيمز الجديدة مثلاً. فكل هدول الأشياء under الأمبريلا of user acquisition أو performance marketing. وبيجي عليها كتير أشياء. في أشياء كتير مثلاً retargeting يعني مثلاً أنا بدي ألحق user نزل جيمتي وبطل يلعب مثلاً, أو نزل الجيم عندي وصار لفترة ما عم بلعب. ففي كتير أشياء through push notifications تبعت أشياء بالجيم, أو through email shots, through SMS, through كتير أشياء. فكتير فيها different fields مش بس purely sponsored ads on these social platforms. في عندك السلايد الثاني of user acquisition which is influencer marketing. فإحنا اليوم طماطم كتير نشتغل مع influencers كتير. واليوم لاحظنا إن الانفلونسرز كتير أهم من أي شيء تاني. الناس كتير بيحبوا الانفلونسرز وكتير بيردوا على الانفلونسرز. بنتعامل قليل كتير مع سيلبرتيز, ما بنحاول نتعامل مع سيلبرتيز لأن اليوم الناس مش كتير بحسوا حالهم connected مع سيلبرتيز أو بيصدقوهم كتير let's say. بس with influencers ناس طبيعيين عايشين حياتهم بس they are influencers. ناس كتير بتحب to follow their steps وإيش هم عم بيحكوا. فactually we started with influencer marketing قبل performance marketing which is weird. يعني إحنا بلشنا بinfluencer marketing ب 2013 we kicked off with performance ب 2015. it's من أقدم الأشياء نشتغل عليهم. with that taken كلياتها data is كتير مهم. يعني اليوم الحدا لازم يكون بيحب data, لازم يكون كتير بيحب يقرأ أرقام, بيحب يحلل, شوي يفوت into شوي أشياء technical. فdata is very very important to marketing. بس please note إنه كل عم بحكي this is purely digital marketing, nothing is offline. كل اللي عم بحكي PR كتير داخل عنا. so PR social media is crucial thing باليوم what we're doing. لأنه كتير بدك تشتغل مش بس على paid marketing, you need virality, you need word of mouth marketing, organic growth. But this is very important لأننا من السايد الثاني of كيف we can acquire users without spending أي قرش. But this is all through PR social media. فكتير بنحاول نشتغل على PR طماطم, PR حسام, PR كل الجيمات اللي عنا إياهم different products اليوم عنا إياهم through هدول two channels. كمان في عندك شيء اسمه App Store Optimization which is under umbrella of marketing. زي ال SEO نفس الكونسبت. كيف اليوم أنت when you Google something you need to make sure إنك أنت تطلع number one. It's the same thing with the App Store or Play Store. You need to make sure اليوم لما أدور على جيمتي تطلع أول واحدة بالApp Store. فأنا اليوم لما أكتب بلوت, لعبة بلوت أو لعبة شدة أو مثلا ملكة أي شيء دخله بالألعابنا اليوم to make sure إنه أنا أول app عم تطلع. فthis is كتير part of كيف أغير الديسكريبشن, إيش الكيوردز اللي أحطهم, إيش الآيكون تاعتي تكون, إيش البريفيوز اللي عندي إياهم.
you play around with different هدول الأشياء. طبعا كمان كيف تخلي الناس يكتبوا reviews، كيف to make sure الجيم بتاعتك has a top excellent review كمان minimum of like 4.5 out of 5. يعني you have different aspects of هاي الشغلة. And the last part, let's say هو في كمان أشياء أكتر، بس the last part which is very very crucial is the creative part which is the multimedia. اليوم لما أنا بدي أقنع أي حدا ينزل لعبتي through a Facebook ad أو أي شيء، I need to make sure إن الكرياتيف اللي عم يشوفوها، الفيديو اللي عم يشوفوه أو الستاتيك إيمج أو whatever البلايبل ad اللي عم يشوفوها كتير إشي ملفت النظر، كتير إشي أنا بدي أحضر هاي الاد. لأن اليوم عندك ناس ما بيحضروا. فأنت اليوم لاحظ مثلا على انستغرام لو لقيت sponsored ad within يعني 1 second تقرر إذا بدك تحضرها أو لا. فهاي ال 1 second هي أهم إشي. This is the first second let's say of any video أو حتى الإيمج. بدك تجراب اليوزر أو البني آدم اللي عم يحضر عشان تخليه يحضر throughout الاد، وعشان يكبس على الاد ويروح على الستور وينزل الجيم تاعتك. there's a lot of different aspects into marketing. كثير الناس بتفكر إنه marketing بس digital marketing. It's not. It's كثير فيها تحتيها كثير أشياء. It's very interesting. يعني ما بحب بس digital marketing، في another aspects of marketing in gaming in specific. Let's say. Once you decide على إيش الجيم الجاي أو إيش الجيم اللي you want to develop أو whether you're publishing أو developing, you need to make sure في market لإلها. لأن اليوم مش بعد ما develop a game تقعد سنة develop a game تلاحظ أوكي اليوم ما في market لهاي الجيم، مو ضابطة عنا بالمينا أو مو ضابطة ب whatever أنت المحل that you want to target. و this happens a lot by the way كتير. وصارت معنا طماطم. when you think إنه في market لإلها، بس when you actually go and launch a game تلاحظ أوكي ما في market لهاي الجيم. في ناس أوكي بيحبوها، بس in terms of metrics اليوم شايفينها in terms of monetization in terms of retention مش كتير as we expected. although مثلا هاي الجيم ضابطة كتير ببلاد تانية، ضابطة بأمريكا، ضابطة بيوروب، ضابطة بXYZ، بس عنا مو ضابط. فأهم إشي before starting أي إشي بس do the research أهم من أي إشي تاني. يعني I would say put أكترية الeffort 80% of your effort on doing the research. Know your user persona. Make sure إن الناس حابين هاي الشغلة. So this is very very crucial. Once you established إنه ناس في demand لهاي الجيم for example أو هاي الأب وفي ناس متحمسين عليها by ناس يعني ناس كتير broad let's say لأنه you can't depend على ناس لا. You need to make sure إنه هاي الجيم أو الأب اللي أنت عم تحكيها you can monetize from it كتير. يعني في ناس ناويين يدفعوا بهاي الجيم، وبس نحكي ناويين يدفعوا مش إنه ناويين يدفعوا small number، ناويين يدفعوا إنه بيوصل النمبر up to كتير. ليه؟ لأنه اليوم أنت إذا you're targeting بس مينا البيريد تاعك whatever لو كان let's say 2% من اليوزرز تاعونك بدفعوا amazing it's an excellent period. بس أنت بالآخر you're limited by the number of people اللي عندك إياهم. at some point ما عندك كتير number. يعني أنت you're not targeting globally. و let's say for example كل يوزر عم يرجع لك $5 eventually مش كتير رح يرجع لك هتقول لأنه في limit بالآخر. بس إيش الجيم اللي أنت بدك تعتمد عليها كتير؟ تكون هاي الجيم بترجع لك، تكون متأكد إنه في يوزر بيقدر يدفع قد ما بده وما عمره يزهق. دائما في أشياء، دائما في إشي جديد، دائما في whether أنت عم تحكي على cards game ولا على very يعني an SLG game for example. بس you need to make sure إنه دائما اليوزرز جوا الجيم عندك بيقدروا يدفعوا أكتر، وبس يدفعوا أكتر جد عم بيعملوا أشياء جديدة. يعني ما عم بيزهقوا هذا الشيء. They're not limited let's say، ما عم تحط لهم limit. So this is very crucial. هذا ثاني شيء. وثالث شيء very important الجيم تاعتك أو الأب تكون social. اليوم إحنا عايشين الريجن تاعتنا بتحب تحكي مع بعض whether voice chats whether على يبعتوا لبعض emojis، هدول الأشياء كتير مهمين. having a social aspect بالجيم، having a leaderboard بالجيم، شوف الناس إنه أوكي أنا اليوم أكتر واحد عندي in game currency amazing. هدول الأشياء كتير كتير مهمة. So I would say بس focus on market research. Make sure there is a demand for هاي الأب أو الجيم. Make sure your game أو الأب تاعتك you can monetize a lot from it. And the third thing, make sure it's worth. ان
النتيجه النتيجه الشورت، في شورت مايلستونز كده، بعد كل مايلستون بيطلع نتيجه. مش هكذب واقول ان انا بحب البروسيس، محدش بيحب البروسيس بتاع اي حاجه، الواحد اصلا بيبقى داخل في البروسيس عشان يوصل للنتيجه، بس ستيل الجيرني حلو. يعني الجيرني حلوه جدا، والتايني ريزلتس اللي بتوع كل شويه تديك حافز انك تكمل، هي دي اللي بتفرق. ان انت تشوف الكرييشن بتاعك اوت اوف نو وير، ما كانش الحاجه دي ما كانتش موجوده خالص، عشان انت موجود الحاجه دي بقت موجوده، فده في حد ذاته موتيفيشن رهيب. أنا كتير بحب الورلد بيلدينج، لأنه بالجيمز فيكم تخبروا القصة مع البيئة، مع الانيميشنز، إذا بتخلقوا انفايرمنت، بتكتشفوا مثلا كتيبة أو شيء هيك. فأنا كتير من الناس بحب الإكسبلوريشن، فأنا كتير بنغرم بالورلد بيلدينج، إنه تصير ناس عم بيعيشوا مزبوط الخبرة بغير عالم. غير طبعا مرحلة الكونسبت، يعني دي أهم مرحلة بالنسبة لي، عشان هي اللي بطلع فيها كل الكرياتيفيتي تقريبا. مرحلة إن أنا مثلا أجرب الارت نفسه جوه الجيم انجن، إن أنا أشوف هو عامل إزاي جوه وكده، ده بيخليني satisfied يعني. It's a love-hate relationship لأنه الواحد يعمل جيمز هو شيء مثل ما بيفهم ليه مش ماشي الكود، ما بيفهم ليه عم بيعملوا للكود، بس بيقرر ما ينام كل الليل ويشتغل عليه ليجرب يظبطه، ولما يظبطه بيرجع بيقول اوكي عملته ظابط، وبيكبه بزباله وبيكمل شيء تاني. ما عندي ولا اي فكره، واعتقد بس لانه اتس تشالنج بحد ذاته انه واحد يقدر يعمل جيمز. مثل هن I think تعملي جيمز هو جيم بحد ذاته. كل إشي صراحة مش عارفة. بس I think أحلى part is لما ننقي game، نكون عم نشتغل على game، يكون part of everyone testing، فبيجي part وين كل حدا عم بيلعب games هيك، it's very very exciting، كل حدا is pitching in برأيه. فهاي ال brainstorming part is very fun. بصراحة ما عندي one favorite thing actually، يعني مو قادرة أقرر. it's very exciting صراحة كل إشي، يعني فجأة بتكون قاعد عم تشتغل كتير داخل الموضوع، بيجي واحد بيحكي لك كليف أصورك تيك توك هلا، it's very interesting يعني. it's not a serious environment بتقول، يعني قد ما تكون هيك دائما في وقت شغل، بس at the same time it's a very fun environment. I think gaming across العالم هيك. في بس شغله صغيره، العالم اللي عم بيفكروا يبلشوا الكارير تبعهم بالجيمز، شغلتين لازم يعرفوها. منه شيء هين، بدهم يكونوا اكيدين انه بدهم يعملوا جيمز، انه بالاول يبلشوا كهوايه اكيد يتسلوا، بس اذا بدهم يبلشوها ككارير بدهم يفكروا انه رح تكون شوي صعبه. بس بذات الوقت كتير هين الواحد يوصل بالجيمز بذات الوقت، بس في احتمال يمكن ما يقدر يعملها من بلده، خاصه نحن هلا بالشرق الاوسط ما في كتير استوديوهات. يعني يا بده يأسس الاستوديو تبعوله، يا بده يجرب يتعلم قد ما فيه وهو عم يعمل جيمز تبعه ليوصل لليفل معين ويقدم على استوديو برا. المشكلة باستوديو برا انه بده فيزا، وما في انتري ليفل مش رح يعطوه فيزا، سو بده يلاقي طريقة يوصل على بلد برا وين في جيم اندستري مع الاكسبيرينس. هيدا يمكن اهين طريق، بس كمان فيه يشتغل فريلانسر ريموت. وهلا خاصة مع البانديميك كتير صار في work from home، وكتير استوديوهات عم بينتشروا حول العالم. it's more possible انه يلاقي شغل مع شركة برا، خاصة انه مثلا حدا بأمريكا رح يكون معاشه أكتر بكتير من حدا بالشرق الأوسط. بقى في advantage يشتغلوا مع عالم من الشرق الأوسط إذا الكواليتي موجودة. مثلا أنا لما حد بيسألني أنتي بتشتغلي إيه وأقول جيم أرتست، أكيد يعني بيبقى في صمت رهيب كده، اللي هو صوت صرصار الحقل. اللي هو أنتي بتقولي إيه؟ يعني عادي، يعني مش لازم يعني الناس اللي قدامي تكون فاهمة أنا بشتغل في إيه، يعني لأن معظم الناس ممكن تقول أوكي جيمز دي جيمز، يعني يشتغل حاجات أطفال يعني أو كده. أنا مش بقلل من جيمز أطفال، بس يعني في جيمز كتير قوي مش للأطفال بس، يعني التارجت أودينس بتاعها يعني أدلتس مثلا. يعني الناس برضو لما مثلا أقول لهم إن أنا 2D artist، فهم بالنسبة لهم الأرت جاست مثلا رسم او موسيقى او سينما او كده.
لا، الارت حاجات اكبر من كده بكتير، خصوصا الجيم ارت. يعني الارت مش بس الحاجات الجرافيكس والفيجوالز اللي بتكون موجوده جوه الجيم. ال ال الجيم نفسها لازم تكون بيس اوف ارت. يعني مثلا انا ممكن اشوف حاجات جرافيكس جوه جيم او كاركتر او كده، اوكي ممكن تعلق معايا فتره وخلاص. لكن لما يكون الجيم بلاي كمان كويس، فهي بتبقى تبقى فول ايمج، بتكون تبقى بيس اوف ارت، تبقى حاجه كامله. موستلي عشان انا بحكي لك عنا كثير غلط education عنا يا يعني كثير طريقه unbelievable. لانه بفوت واحد على الجامعه صارت معي ما بعرف ايش عم بدرس، هيك اي شيء يلا قدمت انا بس مهم انا قبل. وان then بتخلص جامعه you have no idea ايش بدك تعمل بالحياه، which is I think كل حدا بالعالم. but it's very confusing. أنا what I suggest is جد throughout الجامعة put effort into trying to find إيش بدك تعمل بالحياة أو إيش بدك تعمل بالحياة هيك. بس put هاي الشغلة to invest بحالكم. يعني حاولوا اشتغلوا بالجامعة، حاولوا اعرفوا إيش بدكم. عشان أنا جد I would suggest إنه حدا مش بس يطلع من الجامعة يكون عم يحاول يكتشف إنه إيش عبالي أشتغل. هدول 4 سنين الجامعة أو 3 سنين جامعة، وناس بتقعد 5 سنين. try to know if you like doing as a job. لأنه اليوم أنا يمكن أحب أعمل شغلة، بس يمكن من I actually go أعمل هذا الشغل ما أحبه. فجد حاولوا do certain internships. كثير في شركات عم تعمل internships throughout يعني أي وقت بأي سنة. فاشتغلوا على حالكم من هذا الفرونت. read a lot. كثير مهم تقرأوا إيش عم بيصير بالاندستري، يعني whether أي اندستري بدكم إياها حابين يشتغلوا عليها. هلا since عم نحكي عن gaming, read about the gaming industry, know what you're doing. إشي كثير مهم لما تقدموا السيفيات please make sure your CV is good. ما في a perfect CV، بس في سيفيات إنه why يعني جد بس put extra effort. وإشي تاني بس تبعت لباقي الشركات make sure الشركة اللي عم تبعت لها is tailored لهاي الشركة. حسسوا الحد اللي عم بقرأ إنه thank you إنه عم توصل من السي، إنه جد أنت عبالك تقدم على هاي الشركة، مش إنه أنت ماسك السي في وقدمتها لكل حدا. هاي إشي كتير مهمة بالانترفيو. please make sure إنك تعرف الشركة اللي أنت مقدم عليها وجاي تعمل انترفيو عليها، كتير ضروري. لأن اليوم أنا for me كتير مهم حدا يكون معي بالتيم بده يشتغل بطماطم، لأنه بده طماطم متحمس على طماطم. أهم من لي من أي شيء ثاني، أهم من لي من أي شيء تكنيكال. الفاكت إنه أشوف حدا عنده كتير انرجي وكتير متحمسين يشتغلوا بطماطم وحابين طماطم وبيعرفوا إيش هي طماطم وبيعرفوا الستوري behind الطماطم وإيش جيمنج وكل هدول الأشياء، أهم لي من حدا يجي كتير عنده تكنيكال باك جراوند وكتير شاطر. بس مش هذا الشيء اللي حدا بتطلع عليه، بتطلع على بس هاي السبارك تصير بعيون البني آدم. so this is very crucial. بعتقد أصعب شيء هو إنه لما واحد يقرر إنه يعمل his own studio، ما يكون عنده خبرة كافية، يكون أول بروجكت لإله ويقرر يمرغه على 8 سنين مثلا. يقول أوكي بدي بعد 8 سنين رح أخلص اللعبة. من هون ل 8 سنين أول لعبة عملها أكيد رح تفشل على الأرجح، فرص إنها تنجح كتير قليلة ورح يكون كتير تأخر. سو يجرب ينزل لعبة بأول سنة سنتين، يتعلم منها، ينزل الثانية، يجرب يسرع هي البروسس. مش لأنه بعتقد الجيمز بدهم سرعة ليطلعوا منيح، بالعكس بعتقد بدهم كلهم يعطيهم وقتهم. بس أنا أكيد إنه أول ما واحد ينزل لعبة دايما بينقي السكوب كتير كبير ومش رح يخلصها. أهم شيء بعتقد يعرف الشخص شو بده، لأنه ما واحد يعرف شو بده بيصير يشوف الفرص الخاصة لوين رايح. إذا مش عارف شو بده مش رح ينتبه له لما يكونوا بوجهه. أنا الناس يلي بعرف عنها بالمنطقة صعبة بس ناحية الفن، بس بالمنطقة عنا نحن كتير قصص، عنا خيال untapped بعتقد. أنا highly believe that لأنه كل عنا تاريخ كتير غني بحياته بالمنطقة يلي هو فيها. فعنا قصص بعد ما عم بينوصل للعالم تيشوفوها. فبعرف it's a tough journey خصوصا اللي عنا هون، بس it can be worth it. بالاخر الكوميونتي مطرح كتير حلو للجيمز هون. سو اكشلي ديفينتلي بنصح العالم اللي عن جد بيحبوا يعملوا جيمز يعملوا جيمز.